كائنات لا تزال حية منذ عصر الديناصورات. اكتشف العلماء والباحثون بعد دراسات مطولة أن هناك مخلوقات تمكنت من الوجود على كوكب الأرض منذ عصور بعيدة جدا تخطت ملايين السنين، وبعضها زمن تواجد الديناصورات على الأرض، وتمكن من التكيف حتى استمر تواجده إلى أيامنا الحالية. وفي هذا الفيديو سنعرض أبرز تلك المخلوقات التي تواجدت على الأرض ولا زالت منذ ملايين السنين. لكن قبل أن نبدأ لا تنسوا الاشتراك معنا تشجيعا لنا حتى نستمر بتقديم كل ما هو جديد وممتع. السلمندر الصيني العملاق. إن هذا المخلوق موجود على كوكب الأرض منذ حوالي 30 مليون سنة، والغريب في الأمر أن هذا الكائن يعاني من ضعف حاسة البصر لديه، إضافة إلى أنه ليس كائنا عدائيا إلا في فصول التزاوج. ويعتبر السلمندر الصيني العملاق أضخم مخلوق برمائي في العالم، حيث يبلغ طوله 2 متر، ولكنه يبقى معظم أوقاته متخفيا في وكره تحت الماء. السوليندون. هذا الحيوان ليس لديه أي مقومات للقوة أو السرعة أو الاختباء، لكنه استطاع أن يبقى على كوكب الأرض منذ حوالي 32 مليون عام وحتى الآن. وعن سر بقاء هذا الكائن هو أنه يأكل أي شيء، إضافة إلى امتلاكه أسنانا حادة بها سم للدفاع عن نفسه، كما يمتلك قدرة على إرهاب المفترسات الأخرى بإصداره أصواتا مخيفة تشبه أصوات الخنازير البرية. الحوت القزم. هو من المخلوقات النادرة التي اعتقد البعض أنه انقرض، ولكنه عاد للمشهد مرة أخرى ليتم اكتشافه في عام 2012. وطول هذا الحوت 6 أمتار فقط، وفمه هو ما يميزه عن الحيتان الأخرى. ويمتلك هذا الحوت جمجمة نوع من الحيتان انقرضت بالفعل منذ 32 مليون عام مضى. التمساح. تعتبر التماسيح من أضخم الزواحف الموجودة على سطح الأرض، وتواجدت التماسيح على الأرض منذ العصر الطباشيري، وهي فترة تزيد عن 84 مليون عام. ويتركز تواجد التمساح في المناطق الاستوائية وأمريكا الشمالية وأفريقيا، وتتواجد بالقرب من المستنقعات والأنهار. وتنوع فرائسها وضآلة حجمها بالنسبة للديناصورات وراء نجاتها وبقائها. سمكة فم التمساح. من أغرب الأسماك التي يمكن أن تشاهدها أو تسمع عنها، فتلك السمكة هي من الأسماك البرمائية، فلديها قدرة على التنفس داخل وخارج الماء. وتختلف تلك السمكة بامتلاكها جسد سمكة وفم تمساح، فلديها فكان مليئان بالأسنان الحادة، ويشبه كثيرا فم أحد أنواع التماسيح، وقد ظهرت منذ أكثر من 100 مليون عام. لدغ المياه العذبة العملاق. وهو من أضخم الأسماك التي تعيش في المياه العذبة، ويصل وزن هذا الكائن في بعض الأحيان إلى 500 كيلوغرام، ويصل طوله إلى 2 متر في بعض الأحيان. وظهر هذا الكائن على الأرض منذ أكثر من 100 مليون عام، وقد يتعرض للانقراض على أيدي البشر بسبب الصيد الجائز له لبيع لحمه وجلده. القرش الشبح. هو أحد أنواع القروش التي يبلغ طولها أكثر من 3 متر، ويعيش في معظم المحيطات، وتواجد على كوكب الأرض منذ أكثر من 125 مليون عام. ولكن كان هناك أحجام أضخم بكثير، لكنها انقرضت وبقى هذا النوع فقط. الجيليكيات. نوع من الكائنات البحرية وأشكالها قمعية، أفواهها مزودة بممصات وأسنان تعلق في أجساد الأسماك البحرية وتقوم بامتصاص الدماء منها. وتعتبر تلك المخلوقات من أقدم الكائنات على كوكب الأرض، وتوجد منذ أكثر من 365 مليون سنة. سرطان حدوة الحصان. وتعيش تلك المخلوقات منذ حوالي 450 مليون عام في قاع المحيطات والبحار، فهي تلتصق بالقاع الرملي ولا تخرج إلى الشواطئ إلا لوضع بيوضها والتزاوج. قناديل البحر. تعتبر قناديل البحر من أقدم المخلوقات ذات الأعضاء المتعددة على وجه الأرض، فقد تواجدت منذ 700 مليون عام، وهي من الرخويات، ويشكل الماء نسبة عالية من أجسامها لما يصل إلى حوالي 95% من وزنها، وبه بعض الأعضاء وفتحة فمه بالوسط، وله العديد من اللوامس أو المجسات الحسية. شكرا لك على متابعة الفيديو، لا تنسى الإعجاب به والاشتراك بالقناة.